وفعلا الاسبوع بيعدي بسرعة، ونيكي يتعالج ويرجع من المستشفى، وعمل حفلة كبيرة وجمع كل الناس اللي بتحبه. ونيكي قدام الناس كلها شكر فرانك على اللي عمله معاه ومع مراته، وان هو اهتم بيها وقت ما كان غايب. وبالليل نيكي لما رجع من المستشفى كان مشتاق جدا لحبيبته كورة انها تروق عليه وتدلعه زي زمان، وعلشان ما يشوفش بدأت تدلعه شوية صغيرين وتضحك قدامه من ورا قلبها. وكورة كانت زعلانة جدا ان هو رجع لها مرة تانية من المستشفى، وكانت قرفانة منه وعاوزة تخلص منه بأي طريقة. وفي الناحية التانية يا معلم بنشوف فرانك هو كمان زعلان جدا لأن حبيبته كورة مش موجودة معاه، وبدأ يغير من نيكي. علشان كده فكر إن هو يسيب البيت ويمشي، وفعلا بدأ يلم الشنطة بتاعته. وساعتها كورة حست بيه وشافته هو بيلم الشنطة بتاعته، علشان كده راحت عنده واتكلمت معاه وترجت إن هو ما يسيبهاش ويمشي. ونهارت قدامه وفضلت تبكي وتعيط، وعرفته إن هو كل حياتها، وإن لو سابها ومش هتخلص على روحها. ووقتها فرانك بتصعب عليه حالة نيكي، علشان كده قرر ان هو ما يسيبش البيت ويمشي. واتفقوا هما الاتنين يخلصوا منه مهما حصل علشان يعيشوا مع بعض حياتهم. علشان كده يا معلم في يوم من الايام كان صارين مع بعض هما التلاتة في مكان بعيد في المدينة. ساعتها فرانك عمل نفسه سكران ومرضيش يسوق العربية، وخلى كورة هي اللي ساقت بداله. ونيكي كان عطوهم هما الاتنين الامان. وفي الطريق وهم ماشيين فضل يشكر في فرانك واللي بيعمله معاه، لكن ابن اللئيمة فرانك في نص الطريق بيضربه على راسه وخلص عليه في الحال. بعد كده هما الاتنين زقوا العربية ورموها من فوق الجبل. وكمان عشان يكملوا الخطة بتاعتهم فرانك قطع هدوم كورة وفضل يضرب فيها علشان يبان انها كانت موجودة في العربية ومصابة. الغريب ان هما الاتنين كانوا فرحانين جدا وبدأوا يقربوا لبعض علشان يحتفلوا باللي حصل، وان خطتهم خلاص نجحت.